بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم احسن مشاهدين في الدنيا. النهارده انا هقدم لكم الفايش اللي فران، بس مش هقدمه هو لوحده بس، لان هقدم منه تشكيله كتير جدا. في نوع كده مختلف، شايفين النوع ده؟ النوع دوت اسمه الفايش المدلع. بس انا هقول لكم عليه دلوقتي وما تستغربوش على اسمه، لانه منتشر كتير جدا في الفران دلوقتي. سامعين؟ عايزاكم بقى تسمعوا صوت القرمشه دلوقتي قبل ما نبدا. بصوا، هش جدا، هوائي قوي، تحسوا ان القطعة خفيفة جدا. وده الشكل التاني. بصوا هنعمل اشكال كتير قوي. ده اللي هو المدلع اللي انا بقول لكم عليه، اللي احنا هنشوفه النهارده في الفيديو بتاعنا. بصراحة كان طعمه جميل جدا. الفران بقت تبدع شوية في الانواع، حتى الفايش كمان. بس انا هقول لكم بقى على تريكايه كده في الفيديو بتاعنا النهارده، ان هو ازاي يطلع معاكي هوائي جدا وهش قوي بالشكل ده، زي بتاع الفران بالظبط. وانت بقى اللي عاملاه بايديكي، يعني حاجه نظيفه وحاجه حلوه جدا. يلا بقى نبدا. دي عباره عن معلقه كبيره من المحلب. انا هبتدي ان انا افرمها كده فرمه، عايزاه ناعم جدا. وبعد كده هقول لكم هنعمل ايه تاني. شايفين؟ بصوا ناعم جدا. هبتدي ان انا افضيه في الطبق بتاعي دلوقتي، وبعد كده اضيف برضو الكبه تاني علشان هفرم برضو حاجات تانية هقول لكم عليها. بصوا ده 3 معالق كبيره من السمسم. انا نخلته عشان اطلع منه لو في اي حاجه، وبعد كده ابتدي ان انا افرمه. بس خدوا بالكم، هنا السمسم انا بفرمه نص فرمه، يعني خليه خشن مش خليه ناعم. بصوا انا عايزه اوريهولكوا بس كده عشان تعرفوا، وافضيه في الطبق بتاعي برضو. يبقى كده عملت المحلب وعملت السمسم. معلقه كبيره من الكركم. واجيب بقى البوله بتاعتي دلوقتي واحضر بقى المكونات بتاعتي الجافه كلها. هضيف كيلو دقيق، نص كوبايه من السكر، وعليه بقى الحاجات اللي احنا عملناها وحضرناها. بصوا اللي احنا قلنا عليها: معلقه كبيره من المحلب طحناها، و3 معالق كبيره من السمسم طحناه، ومعلقه كبيره من الكركم. هبتدي ان انا انزله على الدقيق بالشكل ده، ورشه صغيره بسيطه جدا من الملح. بصوا بقى، دي اللي هي بتخليها هوائيه جدا، اللي هي كربونات الصوديوم، اللي هو الكربوناتو. بصوا انا بضيف تقريبا ربع معلقه صغيره، علشان دي معلقه اصغر من معلقه الشاي. بس دي بقى اللي بتخليها هشه جدا وهوائيه قوي، وليها فراغات كده كتيره، بيبقى شكلها جميل جدا. نص كوبايه من الميه الدافيه، هضيف عليها معلقه كبيره من السكر، وبعد كده هضيف معلقه كبيره من الخميره اللي هي الفوريه، وهبتدي ان انا اقلبها مع بعض كده. وبعد كده هسيبها لحد لما تتفاعل كلها مع بعضها وتبتدي ان هي ترتفع. انا بعمل كده الاول علشان اختبر الخميره بتاعتي، علشان ما تبوظليش العجين. بصوا شايفينها اهي ارتفعت اهي وبقت جميله جدا. ابتدي بقى انا اضيفها على المكونات الجافه بتاعتي على الدقيق، وهنزل برضو حبه الخميره اللي موجوده في الكوبايه كده بشويه لبن دافين. اللبن الدافي ده انا مجهزاه عشان اعجن بيه العجينه بتاعتي. ليكي الحريه، لو انت عايزه تضيفي نص لبن ونص ميه ممكن عادي خالص، ما فيش اي مشكله. نص كوبايه من السمنه، وتكون يا ريت سمنه كده تكون حلوه، او سمنه بلدي او زبده بلدي، هتغير لك الطعم تماما وتخليها طعمها حلو قوي. هضيف بقى اللبن بالتدريج بالشكل ده لحد لما تلم معايا العجينه كويس جدا، لان زي ما قلت لكم قبل كده ان مش كل دقيق زي التاني، في دقيق بياخد سوائل كتير وفي دقيق ما بياخدش سوائل كتير. فافضل حاجه لما تضيفي الحاجه تدريجي بالشكل ده، لحد لما تحسي ان العجينه مش بتلزق معاكي في البوله بتاعتك، ما بتلزقش، يبقى كده تمام وحلو قوي. عشان كده بقولك ما تزوديش السوائل قوي. هجيب بقى الرخامه بتاعتي، وهبتدي ان انا انزل عليها العجينه بتاعتي اللي احنا عجناها دلوقتي. بصوا بقى، الفايش عشان تطلع نتيجته هايله ويطلع نتيجته حلوه جدا، لازم اعجنه كده كويس قوي. لازم العجينه بصراحه تاخد حقها شويه في العجن، بس مش هياخد معاكي وقت، يعني ما شاء الله على طول بسرعه بتخلص معاكي على طول. انا عايزه اقول لكم ان كميه من كيلو الدقيق ده عملت كميه كتيره جدا،
لما جيت وزنتها لقيتها عملت ملفايش 2 كيلو ونص. يعني الكمية حلوة جدا. انتي لما بتجيبي بس الفايش بتجيبيه من الفرن، لو جبتي ربع كيلو بتدفعي عليهم 7 جنيه ونص. شوف انتي بقى، لا انا عملت الكمية دي بحاجة بسيطة جدا ورميت لي كتير قوي كمان. بصوا انا خلصتها خلاص وغطيتها بالاسترتش كده وسبتها على جنب. طبعا انتي لو في الشتاء بتاخد معاكي وقت شوية في التخمير، بس بصوا ما شاء الله عليت شوية ازاي. كده العجينة بتاعتي ناجحة وجميلة جدا. انا هنضف الرخامة بتاعتي على القمع وبعد كده هنزل بقى بالعجينة بتاعتي على الرخام. هلم الاطراف بتاعتها كده عشان ابدا ان انا انزلها. بصوا انا بحاول اختصر في الفيديو على قد ما اقدر عشان ما اطولش عليكم، بس هو معلش عشان بس المكونات والاشكال اللي انا بعملها في الفايش وكده كتيره شويه. بصوا انا نزلتها على الرخامه كده وابتديت ان انا اقطعها على 8 قطع. هبتدي بقى ان انا اخد واحده واحده وابتدي ان انا اعملها كوره بالشكل ده. عايزه اقول لكم ان في الفايش والبقسماط، لو هتعملوا بقسماط الحاجات دي بتبقى حلوه جدا معاها كربونات الصوديوم، لان هي اللي بتخلي الوزن بتاعها بيبقى خفيف، وبتخليها ان هي ترتفع بسرعه، بتساعد مع الخميره، فبتخليها هوائيه كده وحلوه جدا. بص انا عملت الكور بتاعتي اهي، قسمتها خلاص وخدت واحده منهم هبتدي ان انا افردها. ده اول شكل اقول لكم عليه بالنسبه للفايش بتاعنا. الشكل ده اللي هو العادي اللي هو بتاع الفران اللي هما بيعملوه على طول. انا فردتها كده بس تبقى سميكه شويه، متبقاش رفيعه قوي، وهبتدي ان انا الفها ابرمها بالمنظر ده، يعني اعملها رول كده واقفل الاطراف بتاعتها والجوانب بتاعتها بالشكل ده وخلاص. ايه رايكم بقى؟ سهله وبسيطه جدا كاني بعمل فينو بالظبط. وابتدي ان انا احطها في الصاج بتاعي. ليه انا بعملها رول بالشكل ده؟ من جوه لما بتيجي تفتحيها زي ما احنا ما شفنا في اول الفيديو بيبقى شكل العجينه من جوه ملفوفه كده وشكلها جميل قوي، يعني الشكل بتاعها بيبقى حلو جدا، ما فيهاش بقى لحيه الطلعه ولا شكل مش كويس ولا اي حاجه ولا مشققه. الشكل ده بيديها شكل جميل وبيحافظ عليها، بيخلي شكلها حلو جدا ومتماسكه كمان. فعايزه اقول لكم ان الشكل ده جميل قوي بالنسبه للفايش. يعني حلو قوي، هيساعدك في التقطيع قوي كمان. بسيطه وسهله وما بتاخدش معاك وقت ابدا. بصوا انا خلصت دول. انا في اخر الفيديو طبعا هضيف عليها واحد تاني لاني انا بس بعمل الاشكال اللي هي الاولانيه اللي هي الاساسيه اللي انا بقول لكم عليها. بصوا خدت واحده تاني وقسمتها على 4 وهبتدي ان انا افردها على الرخامه بتاعتي بالشكل ده. هعملها زي صوابع كده بس طويله شويه. ده الشكل التاني اللي انا بقول لكم عليه بالنسبه للفيش. شايفين؟ ما بخليهاش رفيعه قوي، تبقى بسيطه بالشكل ده. واكمل تاني لحد لما اخلص اللي قدامي ده. يعني كيلو دقيق النهارده هطلع منه اشكال متعدده جدا من الفايش بتاعنا، بس عايزه اقول لكم ان انتوا هتستمتعوا بيه جدا. الطعم بتاعه خطير قوي مع كوبايه شاي بلبن الصبح كده، يعني حاجه جميله بصراحه. بصوا خلصتهم كلهم بالشكل ده. ده اللي انا عملته، ده اللي هو اول نوع من الفايش اللي هو المدلع. شايفين؟ ده احنا هندلعه على الاخر دلوقتي. بصوا رصيته بالشكل ده بينهم مسافات عن بعض. هبتدي بقى اعمل كده، اقطع من النص كده شويه بالسكينه علشان تطلع كل قطعه غير التانية، تبقى منفصله على طول، ما تتعبنيش بعد كده، لان انا عايزاها صوابع بس، مش عايزه اخليها كلها قطعه واحده. بصوا ده الشكل التاني من الفايش اللي هو المدلع. هنعمله اللي هو شكل العجل ده اللي احنا عارفينه اللي هو بيبقى مدور. هبتدي اقفل بقى الاطراف بتاعته. طبعا احاول ان انا اخليه رفيع شويه علشان بعد كده لما بتيجي تخمر معايا
ما تقفلش الدايرة على بعضها. بصوا طريقته سهلة وبسيطة جدا. اقفل الطرف بتاعه والفه بالشكل ده، وخلاص كده خلص معايا. ده بقى هو الفاش المدلع، هو والصوابع اللي احنا عملناه دلوقتي. شايفين؟ هي العجينة واحدة، بس بتختلف بقى في الأطعمة اللي احنا هنضيف عليها من فوق، هي دي اللي هتغير الطعم بتاعها. وهتخلي دي طعمها غير التاني خالص، يعني الطعم بتاع الفاش اللي هو المدلع ده غير الفاش العادي. بصوا انا خلصت اهي الصينية دي، هسيبها بقى وبعد كده ابدأ في اللي بعدها. بصوا ديت بعملها كده زي قرصة كده واحطها في صينية، بس مش برفعها واسيبها ان هي تختمر. عايزه اقول لكم ان هي القرصه دي اللي هي زي بتاعه الصعيد بالظبط، كانوا بيعملوها كده زمان. بصوا انا بقى عايزه اقول لكم ان انا ضفت واحده تاني من الفايش بباقي العجينه، عشان كنت عايزه اكمل النوع ده. وابتدي ان انا اغطيه بقى بالاسترتش كده، او فوطه عندك، او كيس غذائي اللي هو بتاع التلاجة، ممكن تغطيه بيه. اهم حاجه ان انت تغطيه عشان الوش بتاعه ما يشققش او ينشف، وهيبقى النتيجه بتاعته مش كويسه ابدا. صيف شتاء تغطيه بالشكل ده. بصوا القرصه اهي كمان انا غطيتها اهي، والحلقات دي كمان برضو انا هغطيها. بصوا هسيبهم بقى لحد لما يخمروا كلهم او يرتفع الحجم بتاعه. بصوا كيلو دقيق عمل لي كميه دقيق ده، انتوا هتتفاجئوا كمان في الاخر برضو لما نيجي نشوف الفيديو والرصه اللي انا هرصها. هتشوفوا بقى الكميه ما شاء الله، الدقيق الكيلو دقيق رمى معايا كميه قد ايه. وصممت والله ان انا لازم ان انا اوزنها عشان اشوف الكميه قد ايه. بصوا الشكل بتاعها بعد ما ارتفعت وتضاعف الحجم بتاعها. احنا في الشتاء دلوقتي ستة اختمرت تقريبا ساعة عشان تطلع بالحجم ده، انما لو في الصيف طبعا هتبقى سهل معاكي، هرتفع معاكي على طول. بصوا دي كده معلقة من السمنة اللي هي البلدي او الزبدة اللي هي البلدي، وابتدي ان انا ادهنها من الوش بتاعها من فوق كده. طبعا تبقى سايحة بس ما تبقاش سخنة. هنا انا مسخنة الفرن بتاعتي وابتدي ان انا اضيفها. هنا بقى دي القرصة بتاعتي اللي احنا عملناها، هدهن برضو الوش بتاعها كده بالسمنة. عايزه اقول لكم ان الدهنه اللي احنا بندهنها من فوق دي بقى هي اللي بتغيرها تماما وتخلي اللون بتاعها ذهبي زي بتاعه الفران بالظبط. دي معلقه من الحليب او من اللبن، هبتدي ان انا ادهن الوش بتاعها بالشكل ده. ده النوع التاني اللي هو المدلع، ابتدي ان انا ادهن الوش بتاعه بالحليب بالشكل ده. حاجه بسيطه جدا من فوق علشان اضيف المكونات من فوق وتلزق عليها. هقول لكم دلوقتي ايه المكونات اللي هتغير من الطعم بتاعها شويه وهتخليها حلوه. بصوا دوت سمسم، شايفين؟ تقريبا معلقتين كبار من السمسم. هنا هضيف عليه 3 معالق صغيرة من السكر، وهقلبهم مع بعض بقى عشان ابتدي ان انا اضيفه على الوش بتاع الفايش بتاعنا دلوقتي. متدلع بقى بنضيف عليه بقى سكر وسمسم، هندلعه على الاخر. انا عايزه اقول لكم في العجينه لما احنا ضفنا السمسم طحناه، السمسم ده بيديها طعم حلو جدا جدا، اكتر كمان من الحمص. انت ليكي الحريه ان انت لو عايزه تجيبي اللي هو الحمص اللي هو بتاع المقله، لو عايزه تجيبيه وتفرميه وناعم وتضيفيه ممكن. بس انا لما جربت لقيت ان السمسم لما انا طحنته اداني طعم احلى واقوى بكتير من الحمص. طبعا الفايش احنا عاملينه ده الفايش اللي هو بتاع الفران اللي هو بالخميره العاديه، غير الفايش اللي هو الصعيدي اللي هو اللي بيتعمل بالحمص او بيتعمل بالسمسم وبيتخمر في اللبن وبيتحط على العجينه، دي حاجه تانية خالص بقى، وبرده بيبقى طعمه احلى بكتير من كده. بس انا قلت اعمل لكم النهارده بتاع الفران السريع. احنا خلصنا دلوقتي الحلقات ونبتدي بقى دلوقتي في الصوابع بتاعتنا دلوقتي. شايفين اختمرت ازاي؟ وهبتدي بقى ان انا ادهنه باللبن بتاعنا. شايفين لما انا قطعت بقى من النص كده وقسمتهم بالسكينه انفصلوا هما لوحدهم ازاي؟ يلا بقى واضيف عليهم كمان السمسم بالسكر. عايزه اقول لكم ان الصوابع دي كان شكلها جميل جدا، هنشوفها مع بعض دلوقتي بعد ما تستوي.
شايفين اللي انا بخلصه بضيفه في الفرن على طول. يلا اول حاجه اللي انا ضفتها في الفرن اللي هو الفايش اللي هو العادي، شايفين طلع عامل ازاي، وكمان مع القرصه. دولت انا لازم اسيبهم يبردوا تقريبا ساعتين او ساعتين ونص علشان اقدر ان انا اقطعهم ما يتقطعوش معايا. وديت اللي هي الصوابع اللي احنا خلصناها، وكمان الحلقات الجميله اللي احنا خلصناها. بصوا الشكل بتاعها، بقول لكم شكلها مبهر جدا. انا بسيبهم دولت بالذات على جنب لحد لما يبردوا. ابتدي ان انا اخلص الفاش اللي هو التاني اقطعه واضيفه في الفرن، وبعد كده دوت هديله التحميص على نار هاديه جدا. يعني كلهم هيدخلوا على مرتين الفرن، هنشوف ازاي دلوقتي. بصوا الصوابع بتاعها شكلها جميل قوي ازاي، ذهبي وخطيره. السمسم والسكر ادوهم شكل خطير جدا. انا دخلتهم بقى علشان يدخلوا الفرن على نار هاديه كده شويه زي ما قلت لكم، الحلقات والصوابع علشان تبتدي ان هي تنشف معايا وتتحمص. عقبال ما يخلصوا بقى هبتدي ان انا اقطع ده. بصوا شايفين بالسكينه كده تكون مشرشره كده عندك علشان تتقطع معاكي كويس، ما يتفتفتش ولا يقطع معاكي. بصوا الحجم بتاعها صغير كده وشكلها جميل زي بتاعه الفران بالظبط. انتي بقى ليكي الحريه، عايزه تكبريه اكتر من كده، عايزه الحجم ده زي ما انتي ما تحبي. بصوا شايفين معلقه السمنه اللي انا ضفتها عليها من فوق، اديتها الدرجه الدهبي الجميله. وشايفين الفراغات اللي هي الهوائيه اللي انا بقول لكم عليها، القطعه الواحده خفيفه جدا وهشه قوي. فخلوا دايما اللي هي كربونات الصوديوم دي اساسيه بالنسبه للحاجات اللي هي المقرمشات زي دي. ابتدي بقى انا ارصها في صينيه كده عشان ادخلها في الفرن على نار هاديه جدا، الرف اللي هو الوسط، علشان تبتدي ان هي تتحمص معايا. مش شرط بقى ان هي تاخد لون التحميصه، بس اهم حاجه الاقيها كده بتقرمش معايا وطعمها جميل، علشان لازم الفايش يتقرمش طبعا. بصوا بقى دي القرصه دي بقى اللي هي بتوع زمان الصعايده كانوا يحبوا ان هم يعملوها كده عشان بتسهل عليهم الدنيا شويه، لان كان شغلهم كان بيبقى كتير، فكانوا بيعملوا قرص كده بالشكل ده ويبتدوا يقطعوها كده. برضو دي انا حسيتها جميله جدا والشكل بتاعها حلو قوي. بصوا تبقى رفيعه وكبيره كده، ساعات كمان كانوا بيعملوها اكبر من كده. وابتدي ان انا ارصها في صينيه اللي انا كنت سويت فيها عشان ادخلها الفرن ان هي برضو تتحمص معايا. شايفين بقى الكميه اللي انا عملتها، ما شاء الله كيلو الدقيق رمالي قد ايه، والتشكيله والانواع اللي انا عملتها قد ايه. عايزه اقول لكم كمان ان كيلو الفايش في الفران بيعملوا 30 جنيه. انا هنا عملت بال30 جنيه عملت 2 كيلو ونص، 2 كيلو ونص من الفايش، يعني طبعا وفر معايا كتير جدا. وبصوا كمان زي ما قلت لكم كربونات الصوديوم مهمه جدا. بصوا خلت الشكل بتاعها فيها فراغات ازاي، واهم حاجه لازم يكون الوزن بتاع القطعه يكون وزنها خفيف جدا، دي اهم حاجه. يلا بقى مع كوبايه الشاي بلبن كده، حاجه بقى عظمه. وانا بحب كده بصراحه، بحب كوبايه الشاي قوي، الشاي بلبن بعشقه بصراحه. اتمنى يكون الفيديو النهارده عجبكم، شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسيبكم بقى واشرب الشاي.